كوثر خارجه شابهه لامك ولا لباك؟ يوم بجوج. ها؟ بجوج. واش هذا الزين ديال باك ولا ديال امك؟ والله ما عرفت. مخلط، mix. mix، مخلط. كوثر، شحال في عمرك؟ عمري باقا ما كملتش 20 عام، باقي لي شي شهرين ولا 3 شهور نكمل 20 عام. تكملي 20 عام. سوريا، شكرا. واخا، وفين ساكنة كوثر؟ ساكنة في اسبانيا. اسبانيا، فين اسبانيا؟ في سيفيا. سيفيا. كوثر، 20 عام، اسبانيا، سيفيا. فايته مزوجه، مطلقه؟ مزوجه ومطلقه، وما عنديش الدراري. اويلي، متى تزوجتي انت؟ تزوجت عندي 16 عام. خلنا لك بالله. والله. تزوجتي في اسبانيا؟ لا، تزوجت في المغرب. انت ما زايداش في اسبانيا؟ لا. منين في المغرب؟ دكاليه، من جديده. ومالكي خرجتي عينك بكري؟ 16 عام. واش انت اللي بغيتي تزوجي ولا هما زوجوك؟ لا، انا اللي بغيت نتزوج السرقي. كيفاش؟ واش شي ولد عمك؟ لا، ما كنعرفوش، ماشي من العائله. و 16 عام انت كيفاش تلاقيتي معاه؟ كيفاش تعرفتي على هاد السيد؟ غير العائلة وصافي، تعرفنا و واش من العائلة ولا تعرفتي عليه ماشي من العائله، غير تعرفنا بحال هكا، غير في العائلة ديالو كيعرفوا شي عائلة وتلاقينا بحال هكاك. فين تلاقيتو اول نهار؟ تلاقينا في appel vidéo. تخطبنا في appel vidéo صفقي. وانت 16 عام كنتي كتعرفي الحب؟ يعطيك الحبوب في اللسان. 16 عام انت كابره قبل الوقت انت. ها؟ وا ربي. واخا، قولي لي كوثر، انت شنو كديري في حياتك؟ كنخدم حاليا. اش كتخدم؟ كنخدم في التجاره، عندي كنخدم في les bijoux، كنبيع ونشري في les bijoux. هاك دابا دا اشهار، ياك؟ لا، راه حيت والله ما اشارة الصفقة، قسما بالله، غير قلتي لي فاش كتخدمي. ماشي مشكل، الله يسهل عليك، ما نحرموش لك. ماشي اشاره، بالعكس. وماشي مشكل الا ما تزوجتيش ودخلوا عندك ناس يشريو عندك، الله يسهل عليك، مالك؟ شكرا، ربي يحفظك. كلشي ديال الله، ما عندنا حتى شي حاجة حنايا، شي ماشي اللي مشكل. كيجي الصفقة. حنا شوف، انا كنتقلق ملي كيكون شي projet كبير وكيجي بغى يستغني شي واحد، اما بحالك انتيا non. بنت. بالعكس، هي شي حاجة بسيطه، حيت كنخدم. انتيا وليا وباقا بنت، انا نشجعك بالعكس. صافي، انا كنخدم في les bijoux وعندي، المهم كنخدم، كاين خدمات كثار، ثلاثة الخدمات تقريبا كنخدم. بشحال كتبيع هاد البيجوات؟ كل حاجة وثمنها الصفقي، بغيتي شي حاجة. شنو هي اغلى ثمن؟ لا، ماشي ليا، كنسول. اغلى ثمن 30 اورو. علاش قلتيها زعما بالاورو؟ باش ما تبانش كثيرة ولا؟ لا، زعما اغلى ثمن 30 اورو. هبطي انت ما صافياش. شي عام اللي قلتي 30 اورو ما حملتكش. كنحملش هذوك يكونوا ساكنين في المغرب وكيهضروا معاك بالاورو. انت في المغرب قولي 6000 ريال ولا 6000 ريال كتجي قاصعه على القلب، ياك؟ 6000 ريال، انا نقول 6000 ريال، كتمشي على عباد الله نقول لهم 30 اورو. 30 اورو يسمعك شي واحد 30 يسحبوا 30 درهم. هادشي راه ولاو كيديروه في المغرب، حتى في المطاعم، في الاشهارات تيقول لها شحال هادشي، وهادشي راه غير ب 20 اورو، وهي 20 اورو شحال؟ هي 4000 ريال، فهمتي؟ هي 4000 ريال. هي في اسبانيا، هي في اسبانيا. غلطت في حقها. لا لا، كنعتذر، غلطت في حقها فعلا. لا، سمحوا لي، سمحي لي. سمع لك الصفقي، انا لو بقيت كنسول ماما شحال، والله لا، تنشمع غلط. عليك. لا لا، وشوف دابا ما ديش لا. عليا. لا. دابا ماشي مشكل، هانيه والله، غير انا ما بغيت، ما عرفتش، درت عند ماما كنسولها كنقول لها شحال 30 اورو. لا والله. كتغلط سمحي لي. الحساب. non non، ماشي مشكل، عادي. لا، سمحي لي، غلطت في حقك. وعلاش؟ لان بزاف هاد ال contact، بزاف كانسان كيدوخ. اسمحي لي، كنعتذر. Non، ماشي مشكل، عادي، ماشي مشكل. واخا بنتي ايمان. كوثر، كوثر. كوثر، 20 عام في اسبانيا. لا، عرفتي علاش قلت المغرب؟ حيت ملي قلتي لي جديدة المغرب، بقى بالي في جديده. اه، انت سولتيني، قلتي لي منين في المغرب، قلت لك من جديدة دكاليه. ماشي مشكل، واخا. قولي لي، قلت لك اغلى bijou عندك ب 30 اورو. واه. وشنو هو ارخص واحد؟ 5 اورو، 5 اورو، 3 اورو. وهذا الشيء عندك، واش هذا الشيء كتصيفطيه commande ولا؟ ايه، كندير l'envio، كنصيفط commande وكنبيعو، نشري بحال هكا في السواق وبحال هكا مع الناس اللي كنعرف. عندك دابا شي exemple توريه لينا؟ كاين، موجود، بلاتي. يلا سيري ورينا هادي باش ننفذ على الغلط، نكفر على الغلط اللي درت معاك. مرحبا. سيري ورينا نشوفوا جبدي لي عافاك هنايا. اشنو هو هذا؟ جالوق؟ plaqueur. plaqueur، قلت لي انا جالوق. ديري شي واحد تما نشوفو في يديك، ديري شي واحد تما نشوفو في يديك. انا دايرة سرفقيها. اه، والله العظيم. شحال دابا هذا؟ بشحال؟ هذا 4 اورو. بصراحة مزيان، والله العظيم. صافي، العيالات غادي يبقاو يتخاموا عليكم الخاصات. اللي بغى شي واحد يتزوج فابور هكي. 4 اورو خاتم، والله الا بخيره. عوض تشري باكية الكارو شري خاتم. غنشوفوا شنو عندك اخر. عندي بزاف، عندي براسليات، عندي سلاسل، عندي بزاف. والله يسهل عليك اختي، الله يسهل عليك. مزيان، انا دابا بحال اها، يا سلام، الشيء هذا حلو، تبارك الله، هذا زوين. ها باش تعرفوا. زوين. ها باش تعرفوا راه عندي الذوق شويه. عندك الذوق الصفقي، والله زوين. هذا بشحال داير هذا؟ إيه، هذا 5 اورو. 5 اورو، هو زوين هذا. هو دخلوا اشتريو عندها. انت يعني كتصيفطي لهم، شحال باش توصلهم هاد ال commande؟ شحال باش توصلهم؟ l'envio واقيلا 6 اورو l'envio. لا، شحال د الوقت باش توصلهم الامانة للدار؟ المهم كاين شي وحدين اللي كيوصلوها في يومين، وكاين شي وحدين اللي كيوصلوها في 5 ايام، كل شركة وكيفاش دايره. واخا، الله يسهل عليك اختي كوثر. قولي لي انت يعني من البلية ما كتكدير حتى شي حاجه؟ لا، الحمد لله، ما مبلياش. واش حداك ماماك ولا؟ واحدة يا ماما. ايوا سلمي عليها وتهلاي فيها. والله. قولي لي هاد كتصلي شوية ولا ما كتصليش؟ صراحة باش ما نكذبش، كنصلي وكنقطع. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به تقدري تجيبيه من المغرب؟ لا. لا. يكون ما قالت، ما سبقاتها، قالت هي الاولى. لا. ما هي الاولى، قالت لها لا لا. لا. علاش ما نكذبوش على الناس؟ ما قالت لك تكذبش باش على ما الناس. نكذبوش على الناس. وهي راه عندها الحق، راه عندها الحق فعلا. يعني يكون في اوروبا. واه. شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ انت عندك 20 عام. من 25 حتى ل 35. من 25 حتى ل 35. وشنا هي المواصفات اللي باغا في هاد ولد الناس؟ كيفاش هو؟ يعني كيفاش بغيتي هاد ولد الناس؟ شنو هو الراجل اللي كتحلمي به؟ كيفاش خصو يكون؟ انت بحكم خديتي تجربه في يكون الزواج. غضري، شوف غير يكون غضريف وولد الناس ويكون مزيان، صافي. ما عندك شي مواصفات في اشكال؟ ما عندك حتى شي شروط؟ شوف، ولاد الراجل اللي بغيت يتزوج بيه يسكنني بوحدي. ما يسكنكش مع امو؟ لا، صدقي راه طلقنا على حسابهم. ياك؟ كذبوا. ايوا فيها خير. واخا، معنا كوثر، 20 عام في اسبانيا، كتقلب على شي راجل ما بين 25 35. الا كان شي ولد الناس ما بين 25 35 يكتب انا نطلعوه. السلام. C'est vrai. الاسم والسن والمدينه. معك عبد العالي من مدريد، 27 عام. عندك وراقك؟ ضروري. باش عجبني هذا الولد، ضحك وناشط ودينار ديال الصلاه، مؤمن ما شاء الله. او هكاك بان. حيد كاسكيطه نشوف. ها خليك هوك، خليك هوك، حيد كاسكيطه. شوف تبارك الله الشباب، تبارك الله الجمال. انت دير ديك كاسكيطه هكاك في الدار، هكا مزيان. قول لي شحال في عمرك؟ 27، اسمح لي. ماشي مشكل، خذ راحتك. 27 عام. قول لي، فايت مزوج؟ لا. ها داك الشيء علاش ضحك. نهار غتجرب الزواج ما غتبقاش ضحك. واخا، قول لي انت يا اش كدير في حياتك؟ انا كنبيع ونشري في السوق. مزيان، اش كتبيع؟ الروبا. اش كدير؟ الروبا، الروبا، الحوايج ديال العيالات. شنو الكراسن ولا؟ لا سير. لا، شنو كتبيع؟ شنو كتبيع؟ شنو كتبيع؟ الحوايج ديال العيالات، فهمتي؟ بيجامات؟ بيجامات، سراول، بنطلونات. مزيان مزيان. وكاين شوية ديال الرواج؟ ودابا شوية الحركة ناقصه، شهر واحد وجوج. هما العيالات معاهم الخدمة صراحه. وهادي هذاك الشيء ديال العيالات، الرجالة داير لي ما السراول ديال الخدمه. ويا ربي. مسخط الوالدين. والله مسخط الوالدين. دير مع السراول الخدمه. والله لا، السراول ديال الخدمة 15 اورو. ورا اقسم بالله، والله والله الا برافو عليك، والله الا انت ذكي. والله الا كيتباعوا السي الفقيه، وحق ربي السي معاذ لا كيتباعوا، هما اللي كيتباعوا. دابا عمرك شتي شي راجل لابس بيجامه في دارو؟ حنا رجال في الدار عا كنديبانيو، بان لك شي سروال ديال امك، شي سروال ديال هذا، والله العظيم راه كنديبانيو. واش حنا زعما حنا بحال النصارى، ملي كيدخل كيحيد تقيشراتو، كيلبس la pyjama وكيمشي حنا اللي كانت كنلبقوا بها وصافي. بالك شي سروال حازمة به امك، شي سداري كتجبدوه تلبسوه، كاين مشكل. المراة اللي عندها مع الانت كتكون مأنتكه شويه، اما الراجل ما عنده سوق، اللي لبسها هي هذيك. الله يجعل ما تعطيه حتى peignoir ديال العيالات يلبسو، والله العظيم بالله. قول لي. واه السي الفقيه. قلتي كتبيع الحوايج ديال العيالات في السواق، واش كدور كتنقل ولا؟ لا، عندي بلايص ديالي وكذا، فهمتي؟ كل نهار في سوقو، فهمتي؟ 7 ايام ديال الخدمه، فهمتي؟ مزيان مزيان. قول لي، الحمد لله حركة ميسره؟ لا، ميسر، اللهم بارك. عندك الوراق؟ ضروري، انا ما كانش الوراق ما غاديش دير السواق، ما غاديش. ما دير. عندك permis de camion ولا؟ لا. فاش كدور دابا انت؟ permis عادي ديال الطوموبيل B. ايوا، وشنو كتديك fourgonnette؟ fourgonnette. مزيان، الله يتسهل عليك. اللهم امين. اصل منين في البلاد؟ بني ملال. متشرفين. الله يحفظك. تحياتي. عندكم واحد الماء في ذاك عين سردون عابدين يا خويا، والله العظيم. صافي. ها؟ قلت لك صافي. واعر واعر. واحد النهار تيطلع تما ما سخيتش نهبط، والله ما سخيت نهبط بالله. مرحبا بك لا جيت السي الفقيه. السي الفقيه، انت ما سخيتيش تهبط وانا ضربتها بزلقه، كنت غنتهرس. اويلي، علاش؟ اللي ما بولفش تما ما داك الشيء عنده، فهمتي؟ مع الهبطه، مع الجبل. ثاني وسط الماء زلقت. قول لي يا خويا، سميتك، سميتو علي سميتك؟ عبد العالي. عبد العالي، انت كتصلي الصلاة ديالك؟ ضروري السي الفقيه. ما مبني لا بكمايه لا بالشراب لا؟ والو، اتاي. اليوم عيد الحب، ما خابطش لمها؟ لا والو، تقول. والو. والله الا ساليت واحد كاس القهوه، تبعت اتاي، الشراب ديالي والو. انا ضربت واحد Red Bull، احنا بخير. صحة وراحة. قول لي انت يا هاد السيدة ناوي مع الحلال ان شاء الله؟ الا كتاب، علاش لا سي الفقيه. واخا تفضل هضر معاها، تفضل. السلام اختي كوثر، كي دايرة؟ عليكم السلام خويا. بخير؟ بخير الحمد لله. دايرة مالين الدار، كلشي مزيان؟ لاباس الحمد لله، سوفك خير وربع. الحمد لله. شنو هما الشروط ديالك؟ انا يكون غا ظريف وولد الناس ومعقول صافي، وسكني بوحدي. وراه ضروري، حاجة باينه. وظريف وحنين ومعقول كلشي كاين. C'est vrai. قول لي انت شنو هما الشروط ديالك اخويا عبد العالي؟ والسموعة تكون بنت الناس ومعقولة وتسمع بكلامي وما يكون على خير إن شاء الله. كيفاش تسمع الكلام؟ زعما طيع راجلها وكذا، فهمتي؟ لا ما عندكش. انت بالنسبة لك المراة واش تبغيها تعاونك وتخدم ولا تجلس في الدار؟ إلا بغات تخدم تخدم، إلا بغات تخدم تخدم، ما بغات تخدم أنا قاد بالمسؤولية. وبالنسبة للباس تقدر تلبس اللي بغات؟ بحال زعما. يعني جاتها مرة المراهقة بغات تلبس شي mini-jupe، شي حاجة شي. هذاك الشيء سرقي عادي، اللبس عادي فهمتي، ماشي داك اللبس اللي فهمت. كيفاش؟ زعما ماشي داك اللبس اللي يدير مثلا مبين بان اللبس مزير ولا اش غيدير؟ اللبس المزير مثلا ما خدامش، فهمتي، تلبس طويل وكذا. هاكا كاين تلبس عادي. عادي هو راك عارف. وانت مع انها دير الزيف ولا تخلى على راحتها هي؟ واه الزيف راه ما غاديش تبزو عليه، راه مع الوقت راه غادي تتاقلم وغادي دير راسها هي عن قناعة، فهمتي. قول لي انت داخلها بنيه الحلال، يعني باغا بمعقول؟ والله الا لا بنيه الحلال سرفقي. راه الحاجة راه كتسمع امها راه حداها كتصنت. واه مرحبا بها، راه نسيبه ان شاء الله. لا انت فين كاين في اسبانيا؟ تا هما راه في اسبانيا، فين انت؟ انا في طوليدو، نواحي مدريد، واحد 15 دقيقة بيني وبين مدريد. وانت فين كاينه؟ سيفيا. بعيدة ياك؟ سيفيا. واه. شحال في الطيارة شحال؟ لا ماشي الطيارة، راه شحال نقول لك، شي 400 كيلومتر بحال ما هكاك. طوموبيل. واه 4 السوايع هكاك ديال الطريق. واه l'autoroute السي الفقير راك عارف اوروبا الخلاصة كاينه 160. l'autoroute راه باطل في اسبانيا. لا كاينه عادية وكاينه ديال l'autoroute فلوس خلاص. هاكاك، حيت حنايا دابا مشيت ديك l'autoroute ديال خيرونا برشلونة ما كاينش الخلاص فابور. مع كاينه واحدة عادية ولكن كاينه اخرى ديال الخلاص الا بغيتي تفوت اكثر من 120 كيلومتر في الساعة. المهم هذه ديال كاتالونيا راه فابور. تقدر تكون، اما هنايا كاين عادية مزيانه 120 ما تفوتهاش، والاخرين تقدر تفوت 160 180، فهمت؟ كتخلص واحد 5 اورو هكاك. هاكاك واخا. انت بالنسبة لك يعني هاد المراة اللي كتحلم بها كيفاش خصها تتصرف معاك؟ يعني كيفاش انت كتشوف خصها تتصرف معاك؟ تصرف معايا عادي. كيفاش غتصرف معاك؟ بحال زعما تصرف معايا. شنو هما الحوايج اللي خص المراة ديرهم باش انت تكون ناشط، يعني تكون انت تتحلى بهم كتخلق بهم، شنو هما؟ وهي راه بغيتي تكون ناشط تصلي في وقتها وتشقاشقاها وكذا، ولا كانوا شي وليدات تهلا فيهم واي حاجة نوفروا عليها. كيف فرنستا. واخا قولي لي وانتي شنو هما الشروط ديالك؟ قلت لك اصرف غيكون ولد الناس ومعقول صافي. ايوا نجيك من الاخر، هذا راه ما تلقايش بحالو، هاد المرضي الوالدين راه الرضا ضارب ليه في وجهه قسما بالله. الله يحفظك السي الفقيه. انا بصح انا بعدا قلبي ارتاح مليار في المية. الا كنتي باغي الحلال راه هذا الراجل راه باغي المعقول، راه كيبان لي معقول راه باين. وانت سمعتي النداء ديالي، انا راه مزوجه ومطلقة. هو سمعت النداء ديالك عادي، ما عندك لا اولاد لا والو، لا ماشي مشكل. والمطلقات دابا ولاو كيتزوجوا اكثر من العزبات. والله الا. والله الا ولا عليهم الاقبال اكثر من العزبات، قسما بالله العظيم. ايه بصح واه. والله الا ولا عليهم الطلب تبارك الله، طلع عليهم ال niveau. طلع première série. يا ربي. والله العظيم بالله، اقسم بالله العظيم، والله العظيم صراحة بالله. واخا ما عندك حتى شي شروط اخرين اختي كوثر؟ No ما عندي حتى شي شروط، انا قلت لك يكون غير ولد الناس ومعقول ويسكنني بوحدي. ولكن قبل من هذا الشيء كامل، واش عجبك عبد العالي ولا ما عجبكش؟ لا زوين، دري ظريف، باين ليه النور على وجهه ما شاء الله. الله يحفظك. انا بعدا كنت مرا كون خديتك. والله العظيم بالله، ونكونوا صريحين، هذا زعما اي مرا تمنى راجل بحالكم بشهور والله. الله ولا شي يحفظك. واحد، ولا شي واحد عام غنزر، عام غنزر، عام خنزر، ما الدنيا ما هزها، الارض ما بغات تهزو. اما تبارك الله شاب مبشور وكيصلي، واهم حاجة ما نبليش. لا zéro بالله والله الا. فهمتيني، اهم حاجة فمو ما كيدوش ليه فيها شي حاجة الحرام، هذه هي المهمة. الحمد لله. يعني باش تلقى واحد الشاب تبارك الله في هذا الوقت هذه اللي كثرت فيها، كثرت شوية ديال الفتنة وكثرت شوية ديال هذا، وتلقى انسان بحال هكا ما شاء الله تبارك الله. بصراحة غير يكون ظريف ولد الناس على الراس والعين مرحبا. والله الا ظريف وحنين بالله. قلت لك ظريف، ما قلتش لك عنين. جدنا المعنى. وضروري الراجل خاص يكون حنين ولا لا سي فقيد؟ تاش تكا تهضر، تاش تكا هذيك البوطونه ديال الحنانه عاد طلع بوحدك. السيدة تولدتك على انت ظريف. والله الا ظريف بالله. اجي نقول لك انت ماشي من النوع اللي تضرب المراة ولا؟ لا ضد العنف السي الفقي. العنصرية ماك لاعب مع فينيسيوس. لا لا قلت لك ضد العنف. العنف صاحبي قلت العنصرية. لا لا لا. العنف يعني ما تتعنفش المراة انت. لا لا المراة اولياء من امواتنا وخواتاتنا واش. قول لي انت اختي الام ديالك حداك، الام ديالك حداك. الله يرحمه، الا قدرت تمشي واحد الدقيقة باغي نهضر معاه وتجي. الله يجازيكم. ولا شوفي سدي الميكرو، سدي الميكرو، باغي نقول نسول العريس واحد الدقيقة وسيري، سيري لهي، سيري لهي تنعيط لك، سيري لهي عند امك ما تسمعيش، نقصي الصوت وسيري حدا امك تجلس، سيري لهي باغي نسولو سؤال. سير سي فقي. قرب عندي باغي نسولك. سير على الله كنسمع. انت زعما ماشي من داك النوع اللي، حيت راك عارف مؤخرا قياس الخير، مؤخرا قياس الخير كثروا هذوك الرجال اللي ولاو كيديروا واحد الفعلة يا ربي السلامة، قال لك ما كيكون مرتاح حتى كيسلخ المراة، كيضربها باش حقا ما حقا، قال لك عاد هو كيدير سميتو عليه كيسلخها. يا يا بالله. واش ياك ما حتى كتسلخ؟ لا لا سي الفقي خاطينا داك الشيء سي الفقي. وين نسلخ المراة انا مالي جهلت. لا سي الفقي. لا حول ولا قوة إلا بالله. واش فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ لا لا فهمت السي الفقي. حيت كاين قياس الخير ولاو شي حمير ما بقاوش رجال. ولا الحمير قالك حقا ما حقا، كيجيب داك سميتو عليه داك مشويطه. داك مشويطه. مشويطه مشويطه، وكيبقى يضرب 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 حتى يشوفها زرقاء عاد يرتاح. وهذوك حيت راه يكونوا امراض نفسيه راه كاينين، ياك؟ ما لا، دوك ما محسوبينش علينا دوك السي الفقي. راه حيت وليت هاد السؤال غنبقى نسولو لاي راجل طلع هنا، حيت راه كتارو. انا تنقول لك راه كتارو. راه واحد المراة اقسم بالله البارح صيفطات لي مسكينه message، مزوجه ودابا راه مفارقه مع، ماشي مفارقه في العقد، غير مفارقين، فرقاتو الفراش، فرقاتو يعني هجراتو في الفراش، ما بقاش معاه في الفراش، هجراتو دابا شي شهر. قالت لي عنده ساعة المكانة عاد ديال السليخ، كيبقى يضرب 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 قياس الخير حتى كيزرق لها اللحمه، عاد كيقول لك راه حكا ما حكا سميتو عليه. اش فهمتي؟ يعني هاد القضية دي راه ولات كثيره، وشوف ولا حياء في الدين. هاد الاعمال اللي ولاو كيديروا شي رجال راه ما هياش ديال المسلمين هادي، وما هياش ديال الانسان، ماشي تا ديال الاسلام، ما هي ديال بنادم. لا لا، هذا ماشي بنادم السي فقي، هذا شوية مختل عقليا ولا. راه اعزكم الله الحمار وما يديرهاش. الحمار ملي كيبغي يجامع الحماره كيجامعها بلاتي احسن. دابا هاد بنادم اللي ولا قال لك نسلخها وضربني ونضربها وحكا ما حكا، قال لك كاين شي وحدين كاع استغفر الله اش كيديروا كاع، كاين شي وحدين قال لك حتى سميتو عليه يعني تي فهمتيني؟ والله الا فهمتك السي فقي والله. لا لا، شوف واحد القضية خطيرة، قال لك شي وحده شي رجال، شي ماشي رجال، شي ذكوره، قال لك استغفر الله العظيم، قال لك كيدور السوء ديالو حتى هي تفعل فيه الافاعيل باش هو يفعل فيها الافاعيل. فراسك هذه ولا ما فراسكش؟ نعوذ بالله. ها وراه ولات هذه القضية سيدي، راه اقسم بالله الى عيالات نساء مزوجات كيتشكاو من هذا النوع ديال الرجال. انت دابا ماشي من هذا النوع؟ لا. وباش عرفتي راسك ماشي من هذا النوع؟ باقي ما جربناش، ما غاديش نكون. ربي يسلي لي. يا ربي السلام. كوثر، كوثر خصنا نصنعوا ليها. هاي صافي حيد. السيد بغيتيه دابا؟ مرحبا. واخا ديري ليه متابعه، دير لها حتى متابعه. صافي دار شي عليها. المهم تواصل مع امها وسير عند امها تشوفها وتشوفك مباشرة مع امها، تلاقى مع امها وتجلسوا في قهوة مع الناس، تشوفها وتشوف النظرة الشرعية ديالك، وهضر مع امها، هضر مع با. كاين ابا؟ كاين. انا ولا هي؟ هي. بابا كاين؟ بابا في المغرب. كيفاش؟ واش مفارق مع امك ولا شنو؟ لا معاها. يعني كاين باك؟ واه كاين، ولكن في المغرب. ها غيجي؟ لا ما يجيش، ما باغيش يجي هنا. علاش؟ وتعرف السرفقه الدكاله ديالنا حنايا ما كيبغيوش يجيو هنايا، كيبغيو يبقاو في بلادهم. لا لا، ياك ما قطعتوا لي ال passeport وجلستو تم. لا عندهم passeport، عندهم كلشي، ما باغيش يجي وصافي. انا راه ماما راه باغا تمشي، راه باغا تتزوجني وباغا تمشي للمغرب، كتبقى هنايا بعد تفك مني. بتفك مني. والمهم درتي لها abonner ياك؟ درت لها السي الفقي ضروري. والمهم تواصلوا، الله يجزي لكم اللي فالخير. الله يعاون السي معاذ والله يحفظك وكنشكروك تحياتي. وتحياتي ليك. الله يكبر بك. الله يحفظك. سلامة، شكرا.